اللهم إني أعوذ بك من كل ذنب أذنبته، ومن كل إنسان ظلمته، ومن كل ظالم صحبته، ومن كل فرض تركته، ومن كل باطل اتبعته. اللهم إني أعوذ بك من كل وعد أخلفته، ومن كل أمين خدعته، ومن كل عهد خنته، ومن كل امرئ خذلته، ومن كل صواب كتمته، ومن كل عرض هتكته. اللهم إني أعوذ بك من كل سر فضحته، ومن كل لغو سمعته، ومن كل حرام ارتكبته. يا جامع الشتات، يا مخرج النبات، يا محيي العظام والرفات، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا مفرج الكربات، يا سامع الأصوات من فوق 7 سماوات، يا فاتح خزائن الكرامات، يا مالك حوائج جميع المخلوقات، يا من ملأ نوره الأرض والسماوات. اللهم يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون. اللهم اصرف عنا المصائب، وارد عنا النوائب، وكف عنا كل المعائب. اللهم احلل الحبال المعقدة، وسهل الأمور المشددة. اللهم اجعل قلوبنا مملوءة بحبك، وألسنتنا رطبة بذكرك، وأعنا على شكرك وذكرك وحسن عبادتك. اللهم آمنا مكر الماكرين وظلم الظالمين، واحفظنا من عيون الحاسدين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك. اللهم إني وليتك أمري، فأعوذ بك من سوء حظي وضيق صدري ومن فراغ صبري. واجعلني ممن نظرت إليه فرحمته، وسمعت دعاءه فأجبته. اللهم أبعد عني عين الحاسد، وقلب الحاقد، والقريب المنافق. اللهم إنك تسمع كلامنا، وترى مكاننا، وتعلم سرنا وعلانيتنا، ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا كاشف الضر والبلوى. اللهم ارحم عقولا سهرت من أفكارها وخوفها، واشرح صدورا لم تنم من ضيقها، والطف بأجساد عاجزة عن النوم من أمراضها. اللهم اجعلنا ممن تفاءل بخيرك فأكرمته، وتوكل عليك فكفيته، ولجأ إليك فأعطيته، واستغاث بك فأغثته.
اللهم لا تعذبني بمرض ولا تشقيني بولد ولا تسلط علي أحد ونجني من شر النفاثات في العقد. اللهم أنت العالم بالسرائر فأصلحها وأنت العالم بالحوائج فاقضها وأنت العالم بالذنوب فاغفرها. اللهم ارفع لي ذكرا وأصلح لي أمرا واغفر لي وزرا وأطل لي عمرا واشرح لي صدرا ولا تريني في حياتي إلا خيرا واملأ قلبي فرحا وسرورا. اللهم اجعل لي من كل عسر يسرا وابن لي ولوالدي في جنات الفردوس قصرا. يا رب عبدك قد ضاقت به الأسباب وأغلقت دونه الأبواب وأبعد عن جادة الصواب وزاد به الغم والهم والاكتئاب وانقضى عمره ولم تفتح له باب. وأنت المرجو سبحانك لكشف هذا المصاب. يا من إذا دعي أجاب يا سريع الحساب يا عظيم الجناب يا كريم يا وهاب. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك وادفع عنا البلاء والزلازل والمحن وجميع الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي واجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. اللهم احفظني بالإسلام وأنعم علي بقراءة القرآن. اللهم احفظني بالإسلام قائما واحفظني بالإسلام قاعدا واحفظني بالإسلام راقدا ولا تشمت بي عدوا ولا حاسدا. اللهم إليك مددت يدي وفيما عندك عظمت رغبتي فاقبل توبتي وارحم ضعف قوتي واغفر خطيئتي واقبل معذرتي واجعل لي من كل خير نصيبا وإلى كل خير سبيلا. اللهم لا هادي لمن أضللت ولا معطي لما منعت ولا مانع لما أعطيت ولا باسط لما قبضت ولا مقدم لما أخرت ولا مؤخر لما قدمت.
اللهم أنت الحليم فلا تعجل، وأنت الجواد فلا تبخل، وأنت العزيز فلا تذل، وأنت المنيع فلا ترام، وأنت المجير فلا تضام. نحن ببابك واقفون، ولجناتك راجون، ومن عذابك مشفقون، فلا تطردنا من رحمتك. نحن بأيد مرتفعة وقلوب منكسرة نطلب عفوك ونطلب رحمتك، يا من يلجأ إليه الخائفون، ويا من عليه يتوكل المتوكلون. يا رب لقد ضعفت ولا غيرك يقويني، ولقد يئست ولم أفقد فيك يقيني، ولقد ضللت ولا سواك يهديني، ولقد غرقت وأنت وحدك منجيني. يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد. اللهم لا تستدرجنا بالنعم، ولا تفاجئنا بالنقم، ولا تجعلنا عبرة للأمم. يا عظيما يرجى لكل عظيم، ويا عليما أنت بحالنا عليم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا في يدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نطلبك مطلبة المساكين، ونرجوك رجاء الخائفين. ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته. اللهم لك هذا الدعاء، ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان. اللهم إني استودعتك نفسي من كل حب كاذب، ومن صداقة منافق، ومن قلب حاقد، ومن عين حاسد. يا مؤنس وحدتي، ويا راحمي في غربتي، ويا ولي نعمتي، ويا مفرج كربتي، ويا سامع دعوتي. ارزقنا سعادة تمحو الأحزان، ويقينا يزيد الإيمان، وصحة تعافي الأبدان، ونسمات ملؤها الاطمئنان. واكتب لنا محو الذنوب،
وستر العيوب ولين القلوب وتفريج الهموم والغموم. اللهم ألهمني في أمر الصواب ويسر لي في كل مسألة جواب ونجني من كل أنواع العذاب وبيض وجهي يوم يشتد الحساب وزين مجلسي بخير الأصحاب واجعل دعائي مستجاب. يا قاضي الحاجات يا كاشف الكربات يا مجيب الدعوات يا غافر الزلات يا فارج همومنا ويا شارح صدورنا اصلح أحوالنا وحقق آمالنا واشف مرضانا